السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ مين مننا ما صفوش زكام او برد شديد صاحبه سعال او كحة شديدة جدا بتتعب الصدر؟ طبعا كلنا عارفين ان الكحة الشديدة دي بتتعب الصدر جدا وتتعب الكبير والصغير وتأرق الشخص وخصوصا وقت النوم. ان شاء الله معانا هنقول لكم على وصفة منزلية بإذن الله هتكون سبب في شفاء كتير جدا جدا بيصيبهم الكحة الشديدة، وهتريح صدرك بإذن الله وبعون الله. بمناسبة ان احنا فصل الشتاء وبكتر فيه الأمراض اللي زي دي، الزكام، الانفلونزا والسعال الشديد، ان شاء الله الوصفة دي هتجيب معاكم من الآخر وهتشفيكم بإذن الله وهتجيب النتيجة الفورية. لو انت أول مرة بتشرفني في القناة ياريت متنساش اللايك والاشتراك او السبسكرايب وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد بكل الاشعارات. تابعونا بقى وهنقول لكم ايه هو الطريقة بالظبط ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ النهاردة ان شاء الله هقول لكم على الوصفة اللي انا بعملها دايما للكحة الشديدة وتعب الصدر بسبب الكحة اللي طبعا بتأرق ناس كتير جدا في فصل الشتاء وبتصيب الكبار والصغيرين وبتتعب جدا وخصوصا اثناء النوم. زي ما انتم شايفين انا معايا الورق ده يا جماعة حلو قوي قوي قوي. ده ورق الجوافة الاخضر. بجد يا جماعة وصفة دي حلوة قوي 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 متجربة. ورق الجوافة ده انا بجيبه من على الشجر وبلمه كده في كيس واحطه في التلاجة اثناء الاستخدام زي ما انا عايزة. ومعايا كمان العسل الاسمر ليه فوائد حلوة جدا ومغذي جدا جدا. غسلت الورق اهو كويس بالمية، طبعا لازم يتغسل الورق كويس جدا، وهحطه بقى في كنكة او اي حاجة على البوتاجاز علشان يغلي. بجيب بقى المج بتاعي او الكوباية بتاعتي واحط فيه معلقتين حلوين كده من العسل الاسمر زي ما انتوا شايفين. زي ما انتوا شايفين اهو الورق الجوافة بيغلي كويس، لازم يغلي كذا مرة. ونيجي بقى نصبه كده ونشربه بقى سخن وبالهنا والشفا وبالشفاء العاجل يا رب العالمين. زي ما انتم شايفين كده بجد طعمه حلو وكمان هيفيدكم جدا. جربوا الوصفة دي قبل النوم مباشرة، هتدفي صدركم جدا جدا وهتجيب نتيجة رائعة. وكده الوصفة بتاعتنا خلصت. اذا عجبتكم بقى الوصفة ياريت تدوسوا اللايك والشير والسبسكرايب وتفعيل الجرس.